القلب بينهم محامين مصر، وفي القلب بينهم محامين جنوب سيناء مع اخواتنا، مع القضيه الاساسيه، القضيه اللي تهم كل العرب وتهم كل احرار العالم، عشان نعلن ان 75 سنه من الظلم، 75 سنه من الكذب، 75 سنه من المذابح، 75 سنه من ايام مجازر صبرا شتيلة ودير ياسين وبحر البقر وابو زعبه. كل المجازر دي وكل جرائم الحرب دي وكل الكذب اللي بيحصل في كل وسائل الاعلام، وما زال دول كبيره بتقف مع اسرائيل وتأيدها وتدعمها. احنا من هنا بنعلن ان القضيه الفلسطينيه دي هي قضيتنا كلنا، قضيه كل الشعب العربي وقضيه كل حر على مستوى العالم، وبنقول ان الدم الفلسطيني واحد والدم المصري واحد. بنرفض من هنا تهجير القصر للفلسطينيين، وبنقول ان فلسطين من النهر للبحر عربيه وهتفضل عربيه رغم الانف الصهيونيه والاداره الامريكيه. تسقط اسرائيل، تسقط اسرائيل، تسقط اسرائيل، تسقط اسرائيل، تسقط اسرائيل، تسقط اسرائيل. تحيا فلسطين، تحيا فلسطين، تحيا غزه، تحيا غزه، النصر الشهداء، النصر الشهداء، النصر العرب، النصر العرب. اخواتنا الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. يحيى العاد، يحيى العاد، يحيى العاد، يحيى العاد، يحيى العاد.